السلام عليكم الأخوة والأخوات. أنا ندير واحد الفيديو دو بارطاج باش نتبادلو شوية المعلومات على البورصة ديال كازابلانكا. هادي لا سيونس أو فيت دو كلوتور ديال 3 نوفمبر. لي زانديس الماسيك وحدين لي فارياسيون و لي بلو فورت أو فيت فارياسيون الفوليوم دو مارشي. لامبورطونس أو فيت ديال هاد قبل ما نبدا كندير لي فيديو جوست أو فيت باش نحفزو أو فيت هادا سوا لي بارتيكوليي ولا لي زونتربريز على ليشونج ولا واحد ليطا ديسبري أو فيت ديال لانفيستيسور. ان انفيستيسور خصي معمر فهمو ولا يكون كيتسرع أو فيت. مثلا كاين اللي مثلا كيدخل مثلا شي فالور و تخصو فهمو اون سومين ان موا ولا ايميدياتمون. المهم كل واحد والبروفيل ديالو، كل واحد ان فيت لاش اكوا يساتون. كاين مثلا اللي هو باغي مثلا دون اون سومين يساتون ا دي ريزولتا ديال لونتربريز و باغي يربح ان فيت من ديك لو بلاسمون ديالو، و في بيتيت داكشي ما غاديش يتمشى هو هذاك. دونك سوا كيبقى ان فيت في ديك لا فالور ولا سوا فامو تخصو يمانتيان ان فيت لا بوزيسيون ديالو. دابا مثلا هنا فامو في لا سيونس او فيت ديال لا جورني 3 نوفمبر on voit bien que كاين لا ليكيديتي. مثلا اتصالات هادي دايما لي زيشونج سي تري رابيد، شريها تبيعها لقيتها فوقاش دخلتي. المهم نتا على حساب لا بوزيسيون اللي دخلتي فيها. كاين مثلا هادي شويه لا سوديب حتى هي هادي. المهم ندخلو مثلا اون فالور بلا ما نمشيو en fait là les fondamentaux aujourd'hui c'est juste واحد l'état d'esprit ديال مثلا ان particulier. on va se dire انت مثلا دابا هادي طاك tu vois des quantités انت 185 كاين لي شونج على هاد لا فالور هادي بلا ما نهضرو على لا فالور en elle-même. mais si on voit juste en fait l'historique اي واحد كيقلب على ان بوين دونطري. كاين اللي عارفين فوقاش يدخلوا وكاين اللي كيطونطي، لحقاش كاين بزاف العوامل اللي هما دي فاكتور ايكونوميك اللي ليكونومي اللي يمكن لهم يهبطوا لا فالور سي ماكرو ايكونوميك، ولا كاين عوامل ديال لا سوسيتي اون elle-même كيفاش هي ماشيه، شنو واقع، واش يربحوا دي مارشي، واش بلان دو فاكتور، واش كاين دي نيوز دي بوبليكاسيون واش يسون سا فافور ولا لا. وكاين ا كوتي د سا كاين لي زاشا ولا لي فونت ديال التيتر. واش كاين الناس يسون انتريسي بار لاشا ولا لا. حقاش سا سبو ميم سميتو تكون لا فالور ديال لا سوسيتي راه كتسوى كثار، كتسوى حتى 300 درهم ولا 400 درهم، وكتلقاها كديري ب 150 درهم. علاش؟ لحقاش سوا كاين بزاف العوامل. كاين بتيت ما هذا اللي عندهم المادة مبغاوش ينفيستيو فيها، عندهم بتيت شي حاجة مع لا سوسيتي. كاين بزاف العوامل. كاين يسوفي جوست مثلا ان فون دانفيستيسمون ولا دي غرو سوسيتي يكون عندهم شي حاجة مع شي حسابات مع شي شركة ما ينفيستيوش فيها. كتلقاهم فين لو كور ديالها هابط، بورطون هي بورابورتي غرو. دونك اون غرو دونك لا en fait c'est toujours كتقلب على ان بوين دونطري، ان بوين دونطري اللي وعندك en fait une stratégie. c'est toujours basé على la stratégie. la stratégie ديالك خاصك تحافظ عليها. imaginons que la stratégie fonctionne, et ben il faut être derrière son écran et sortir. وكاين دابا مشكله سي كو نتا ما غاديش تبقى ديما طول طون دوفون ليكرون. كاين فهمتي سوا فهموا داكشي علاش دابا هادشي كتلقاو فيه دي سوسيتي خاصها في هادشي هذاك تعطيوهم هما الفلوس هما كيتكلفوا بلي بلاسمون. نتا tu te laves les mains واش فهمتي. mais par contre les sociétés ils te garantissent pas qu'ils te disent كيقول لك شحال jusqu'à combien vous êtes prêt à perdre. donc voilà كاين بزاف ديال الحوايج في هذا الدومين هذا. كاين الناس اللي فهموا هما كيقلبوا جوست مثلا على واحد الانفستيسمون لون تيرم. حقاش دابا مثلا سا ريست توجور انتريسون في دي بوين دونطري في هاد الوقيته لان بون في هاد لا سيتوياسيون مثلا سي اون رومونت مثلا سور 2 ans en fait هاد لا فالور هادي. alors sur 2 ans
دونك لهنايا بقيت فوقاش كان وقع داكشي الكوفيد هنايا. دونك تشوفوا مثلا داك الناس اللي كانوا دخلوا هنا في 150 150 ولا 144 كاين اللي هو جاي يطلع لنا قال تيا ربحت هنا شويه صافي نخرج، وكاين اللي قال نو انا هنا هاد الشيء تبع الثمن نو غادي نبقى فيها دابا هي كتسوى 196 درهم، وهذا اللي غادي يبقى فيها سي بلوز انتيليجون. علاش؟ En fait, ça dépend واش انت t'es prêt en fait à bloquer ton capital pendant une certaine durée ou là. Bon, dans un premier temps, ça te permet en fait d'investir dans une société, ça fait bouger, ça permet à l'économie, بزاف د الحوايج، لأن ça permet à la société de payer les salaires, de payer les charges, de payer les investissements ديالها، tout, plein de choses. Donc هذاك اللي شرا هنا وعنده الربح en fait, elle est en vert ديالو، il peut retirer, il peut vendre en fait ديك la valeur ديالو، عنده un écart ديال الربح ديالو، ما بغاش يبيع. علاش؟ parce que c'est plus malin. C'est plus malin en fait parce que إلا كان شرا 144 ودابا راه كدير 187، il vise autre chose, il vise le long terme. Parce que la société, en même temps, نهار اللي غادي يجيو يعطيو الديفيدوند صافي سميتو لا فالور كتهبط، لأن داكشي سي جوست اون نوسيون دو بارطاج. دابا مثلا هنايا كان عندك ان دات ديتاشمون، جوست ان ديفيدوند اوردينير، يا با ديفيدوند اكسبسيونيل. بون في 2019 كاين اللي كيفيزي مثلا شاري 100 حبة، يفيز en fait là en fait chaque année عنده واحد سميتو واحد 9,70. Sachant que les cours, il faut pas se dire que les cours ils vont bon, c'est ça en fait le marché, c'est que parce qu'en fait تعرف دير واحد لا نوسيون د money management، يعني كيفاش en fait غادي تسير ديك الفلوس ديالك. Tu te dis quelque part واش تروتيري en fait une partie, une somme ديال les gains، ou l'autre partie تخليها en fait circuler encore. Ou là tu te fais des stops en fait. كتقولي لا la valeur ديك شي عود، et ben je sors du marché. كتدي كديرها معاهم سميتو، كتقول لهم فوالا انا باغي الا مشات تعودات اكثر من هادشي انا نخرج من سميتو من المارشي. Ça c'est très bien, c'est top. En même temps tu vises aussi le long terme. كاين اللي en fait non, كاين عنده juste d'autres perspectives, il va jamais viser le dividende. Le dividende après كاين voilà ما عندوش كاع هاد لا نوسيون. Dividende c'est plutôt عنده مع la notion enfin bon il rentre في واحد الوقيته où il s'attend en fait à ce que la valeur va rebondir. tout ça en fait كتكون باينه ملي كتشوفوا في الناس مثلا هذا اللي شاري في دقه واحده ما عرفت شحال هانت 40 معني شحال هنا 1000. donc là 4 millions en fait, plus que 4 millions en fait من حبه en fait les juste en fait tu vois au fin de la journée il y a des news, il y a des news qui font que ça va gonfler en fait la valeur. Mais plus en fait plus les actions en fait sont vendues, plus en fait la valeur ديالهم plus ils sont achetés, plus la valeur ديالهم en fait la valeur ديال l'action كتطلع parce qu'en fait بحال كتكمبريسا في واحد لو سونس. En fait elle s'attend à des vendeurs كتقول لهم فوالا خصها تباع باغي نتباع شكون اللي باغي يشريني. دونك بلوس الناس كيشريوها بلوس كتزيد بلوس لا فالور كتزيد تطلع. دونك هما الناس كيلعبوا جوست en fait في هاد لو دومين هذا باش يساتوند en fait باسكو عارفين بان الناس غادي يجيو. كاين اللي اون امون il a déjà fait l'étude عنده l'info، عارف بان سوا l'entreprise va fondre de bons résultats ولا il y a plein de bon je vais pas trop longtemps en fait سميتو prendre هذا. je vais juste faire une petite vidéo rapide mais l'état d'esprit c'est que voilà الواحد la position ديالها il doit la maintenir، يبقى فيها en fait il vise le long terme. c'est ça vraiment اللي زعما بغيت نحفز عليه. و voilà مرة ان شاء الله ندير un autre partage. allez السلام عليكم.